المهم انا وحبي هلا وصلنا على قسم ال VIP. هون ما بعرف شو في مشاريب وفي مشاهير ورانا وفي كل شيء. شو بدك تشربي؟ بدي اشرب مي. في مشاريب حرامية. استغفر الله. استغفر الله، انا بشرب مي مشان ما نوقع بالشك، نشرب مي. مثل ما قلت لكم هي هون المكان كله، هاي المكان هذول جماعة ال VIP هون بيشربوا ما بعرف شو، يعني بيقعدوا بيتناقشوا على اساس مديرين اعمال وهالحركات. ايوه، وهلا بس يفتح بنطلع لهونيك، انتظروا. يا النوسة ما راح استنى. baby شعري. لا كله perfect، كله جمال، يعني ما في داعي استنى. المهم ايناس شو عم تشربي؟ كولا. المهم ايناس عم تشرب كولا من الكاسة، ليش؟ لاني اتيكيت، بس انا فورا من القنينة. شو؟ شايف عادل العادل، ابو عادل وام عادل اثنيناتهم نفس الهي. المهم ايناس شو شعورك انه اذا اجيتي المرة الثانية مو مدعوة وهيك انه VIP وحركات، وجيتي مثلا تغني غنيتك على المسرح، قديش حكون فخور فيكي؟ والله شو؟ بس لازم تكون انت قبلي مشان تكون قدوتي. حبيت. انت قدوتي الصراحة. خيو اذا صارت لنا هيك فرصة بنطلع انا وياكي. ان شاء الله. اذا حدا بيتواصل معنا على هيك موضوع انا وايناس مع بعض ملزقين جايين package واحد. ما في كل واحد لوحده، لا. انت فيك لحالك. نعم، هي ابو الغيرة ورانا. انا وابو الغيرة. ابو الغيرة. كاريزما full، ما تقدر تحمل. كاريزما full، ابو الغيرة مع الطقم مع اي شيء، الطاقية ايما دباي لازم تكون موجودة. شايف ابو الغيرة ورا؟ يا سلام، شو؟ don't worry، don't style غالي. شوف. جوزي. شو؟ بنطلون حمراوي. هذا بيج، قميص ابيض، خط اسود، وبنطلون بني. ايه يا شباب ترتيب. style اسود بس ابو غيره. على فكرة style موزو يعني كلش مبروك.